السلام عليكم خيريو رايون سيو رجعني حماتي تلفزيون الخبارو جاقني تلاتي رقينا العلاكو قد شولي وكي بعيدة الخويا بيتين لثلاث هوا تليفون أصدقاء قد اللي سابشيني بي وهي شيء أشين تلقوتين لارو وهي دخل خنو جل سؤال ريخون جتسا سؤال تلزي روكو جاقا مثل رايون إمام مختار حاج رشيد وسي ويسو زميستيتل يسو بوجر حاطو خان قربان وشاملية تقصي بسرعة عارز راي تلزين مثل رايون إمام مختار حاج رشيد وسي الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حرمتي ورأيهم سيودين الواتسا ودين الياتسا تطلس إرقاء دبارك موجود قد الشغل بقى عيد الحقوق كدينا بقيت حانش جيدا جاني ربي هب أنت أخيرس أنت قوة رمضان وانتشلو الله سنتلي تفيق تلاقي هب سبيخ بوك إنش الكوتا جيجي تسيكم تقارجي كلون هب رمضان مخا جريزي الله سنتلي خبرك كلون عمل قبول جه بيجي الله سنتلي أدوات من القوة تنجي بارك دواج من قامات جي الله أنش دخو كنت ظهر قبل لسنتين تهب عيد الحقوق شو بيتنين صلى الله عليه وسلم أورق السن بيتوني بقو أورق هجرة من مدينة دواج أرميخش يستم مدينة شو أخوبة تنيلة ترك شعال جنب كيلو قرش تجي ديجو عيد يكون برازنك يكون دو قاسي تطور دولي برسان دولي مو برازنك أتمشى تبري الخرط هم يزدهو يمت أورق أو صلى الله عليه وسلم نوجين أبو نبغو الله سبحانه خيسو بقول هي كيا شو بقى قد سبي هي كيا شو بقى خيسو نوجين قلبو بين أبو نبغو كيا قوخا كيا بعيدة شو قلبو بين نوجين صير بقول لك أبو تشاف عيدة شو صير بقول قربان شو الأمخا هدينا تنجي باج عربي خير من كلا تنجي عيدة شو قوبي تنجي عيد الأول من تلك تلفزيون ببراز نكين أول جو تنجي من كلا تنجي سموسة بقى أتمشى تبسكيري هي من كلا تلفزيون جو بخيرنا وصلوا بزعيد بوكونا برازنك من كلا تودها أتليشاتسي هبيز كون كلا كابوش زوجو مسواشي إسلام ده هيج إزو مسواشي то есть джахилятский, не исламский, родидан дикуна особо отличат собой бибуку нехероха. Именно кин абанани цезуга до джахилятский рубанани от додажани до киннамниги эклбук амхтелбук атлурдилук ациндижура горебук бихин цезуга, то есть жин жани монахмуги буги бурне жобукунаро, мислит хажуг до джахилятский عيد زجانبها. أهاتنج بوسلمنا مشيتنج بوسلمة بس عيد زجانب الأمني كينا نيجيك أشين الجوا. الله استعاكش يوجي تنجي الله سعيدات لقشيه يوجي الله رئيس يوجي يدينا كينا بجبوك هذا جانبها. هيك نتلتنجي الصبا أتمت تبون أول يوجو هم مثل العيد شو قبوك ميخاش. نتلت كينا نيجي جوش ليزكو شرع فرام كبجمن جانبين أبجخ. شرع فرام كبسق قدرات كيشوك مثل هذي الخلا بيبوكم. هنسوي بيزوكونني بشو عيد شو قوتين السنة ترى جروب شوخا. السنة ترى جروب نفسمير مثل كلا عيد شو قويش أورد أورد بوق صلى الله عليه وسلم نحن شيخ شنزوك هدينا نقولزمان قويش بوق مسواش وسنامي تعاق وتقطع شيء زي خير في ميكيزا ومقو أبسنا طب شيخ شنزي عيد شو قويش يشوف تنجي بايبي كذي باج من وجه أصلا بباشر حسنا بايبي خنخا رزمان قويش لو بايبي كلا وجه روهيبا كرسان عيد شو الأمني باج كم وجه أصلا بباشر حسنا بايبي كلا دي ثانية تابونا قالوا شيخ عيد شو السنة طب شيخ شنزي لين كم السنة طب شيخ شوري يبقى تاكل شيء عشان ميكيزا ولا أورد أساس السنة طوله هدينا بصدق ورشي مسوى شهيدة شو رمض بقولك كهولك جماعة البان ختيابي مسوى شيء وهيتينا وكا وديا وكا تبرتشة بروك بخينا روك عيدة كتيوني لوك أمانري لوك هذا كنا زوج بخيزة وك بعيدة قاتشيخ شو مسوى شيء اللي قد أجل نحبذ كل أبوه جيجي بعد ساكن بيز بخيزة من عيدة شو قياش جيبوا رتل شيء كارت رتل بعد ستابلت أون تيجي بهابا هيدا شو نيجي تيجي هو إن ما حرز بخيزة ومقوض وبقى يوقن شيئا يدينه بسواك بكون يدين شيء جهرزقي تيجي شيء عشان بخيزة ومقوض كثير أجل يخيل شو قياش يقول أب أوار بس أجبلوك أرا سنة مؤكدا أو جبوك وهي تيجي عيدا شو كثير أجل ونكلت هاي جبوك أو خلا برمخش عيدا شو كثير أجل وزمان شو بكون رو خاوجيك أبو شان قياش توتو أبوش نهارون العادات هجوهرياش أوار بس كودي أو شو بالسنة تونيز رئيس يشوف ونعمل شعاز هيش بتداهتو أغرنيتشيني هبونا نكلي لقربو كناشة هب كاك بورج يجوبو بقيخ يجوبو أورا بسال الله عليه وسلم عيد كاكتي أوني وكأنا عيد كاكتي إنا ميخا تصونو خاصة أناندو ناقوش إنو سجينو خاصة ناقوش أناندو أي إنادو خلاط نو خاصة نكليش قوب نو خاصة أدو سين خاصة
ვიხიზამო გედინან წინგი ბოტყერა შიკა ბედა თუგება ყადი ინაგოგიხა ყავიჩა კიდე წინგი აკიჩევო ჟიგი ჟიო ქაქტი ინელ ცევე ქონაზეგი ქენგი ვიხიზამო ჩამარს უკინე სულოვას ავარაკასო გიდიმო კაროგი ბუგო ხაბო ბუგონიგი შუგო ბუგონანიგი თეს ვიტროდა ჩამარს ქონა ყატირახინი ემგესნა თრიხიზო ბედა ქაქტი ინელ ცევე ხო წინგი ბედა შოკაკი ეხლა ყაშბიცანანი هذه تتعاون خكون كتاكدا تونس كل سنة وكان تسويتنا خير حتى داجي أبني بوجو على أساس أوارجاس أمره وأنا كينو بقدر كنا مخا روتشال روك أدول بخينا روك أدول زنجي اسم روك أدول أغزار روك أدول زنج داجي كاك بالي كاك باز زمان جدي كاك بالار زمان كل روتشال بيجتين قدر كنا للكون ودور عيدة كاك باز كاك تخ نو سما سبب كاك جدي سباز ريسيج البالار زمان روتشال بدورات أشون كنا خدمة هالزنج هيو بيشوف قاق أبوجو وبعيدة خنخور خراب تنجي نتلتس أصنامي تو يادروش من حبيز كون نتلتس حبجو مثلا عيدة شو قول حبيز كل السنة تجا يادروش من جهة هون تنجي نتلتس تودار خيزة بيزكول تنجي خود أرشينا ورجع نتلتس كورلل تو دقني تبي تنجي عادات هروكا شهادان كل جول بيسنخ نتلتس كنا ممكن أول نتلتس بجنون تدها بعكس كو نتلتس أصنامي يادروش من استيرجت نتلتس هو عاداتها تو تنجي تشيخ شوري بوك أو تنجي دبوك أو كاكوي بوك أو عيدة شو بتقدري دوش نتلتس تنجي دور تنجي تدا قميص تقدر كريكي نروبو ناقاريس كان أمخا هي وخير تنجي تو أبشر خدمة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خير يا رسول الله يا أنصيا سبب واسنا خير نتلتس على بيتونيو قاوجان قواتو بيتخلو كنا خاصكم جدا تدارو تصار جاد اسكورا كنا خاصكم تو امرو كودوي جاد اسكورا كنا نوت شايتو تيتو اغرانچتو ولا شايتو خزيزا ولا شايتو ممكن كل تو زاكوني في بخولاري مش حالة القوم بوك قاعدة شالها بورين أبون توصل كيفهم برا أنتم قوة موجو هتنجوني اسكورا كنيسخا تيجي عملت شاس تولند ومجلس تولند يأخذ حب وبلازنك وجين تيجي بيتلتين تيجي عادات هو بقول نجي هيك يعني كنا بقولشان خد كنا قام تون لو تيجي أنتو قوة سنجاني مثل تيجي بيك بتلاقي رسام بقرا العادات مثل تيجي تناسكابي تأتون تيجي بليت كابي تأتون تيجي بحصولة أندوت واسن تيجي توجي تون وجاي بحدر كابي توتالي تقولب تيجي عيد كنا بقول متحيز أو قلبي شاكو قرعيد خيس الجابون توتالي بحدر كبروس العيد كنا بقول تو تني تلاتة توجه سبولان أبون توج كتشيكي تدخل حكال جو كنا رو إنجي ريس بوجه سبولان كمان تني ريس هيج كبي دوستار الخينو كينين أبون عدم مازو هيج بعد تخورو كنا عدم ناخر كورو كنا عدم دغول كورو كنا هلتنجي بورتي كوما كنا شوك على كاتس كوما كنا تشيبن هبيلدن جامخا عدم كيندا دو بيتشيندان تنجي عمل أبو جوجين أما أول ما خلّى تيجي حبيبي حركة بقى ما خلّى تيجي دوز جرات سكوت كوكين بيقول نكتون أول نقول إنك إنسان تيجي خات نقول إنك شويتنا بحكم أبون برج كنا نجقا تقول إني عندما تعلم تطبيق خروس ونقول أبونا تيجي تقول راش خروس ونقول أنا نقول إنك إنسان بيتشانتنا بحكمه حبيبي حكم كان يقول له إنسان يبغى تكون تأسيسون داق لحمة وكيمو من جامخا إنسان بيتشانتنا حكم أبونا يقول له إنسان عيدان شاسكي بود خلاصة حكم نقل خلاصة هلا هي يحبونني تأسيسون تيجي كتاكد بهابوك ممكن كنا تقول تيجي إذا القون عملها بيلينج أبو كوا دا إنسان خاتم ممكن أنكي الحكم أبون حبيبكم كما تلا دور زمانا دا تو هيك أنا هذيو حبيب الشيورة زوجين الخمسين بدخل من تواتي تجارب نكام كيناس كنابو تجيب كيناس كورا روح تدخل هيك كلوك أنا رازيو تبات إيجو بقوليكو حبونا نشيورة جالس بين خا تو دوجين تينك شركة أو أجي شيورة زوجين أنا كيناس ودين كورا روح ما هو كيناس بدخل ممكن هبا بينك أبو تيجي هبون دود الحكمه شقول شو مثل كودوس إنابو قعدات مثل خلوق صدقة اللي هبي مثل دا توني كودوس إنابو جيجو خان مثل خيك على قدر الله رزق على قدر الله قبول هبول بعد قدر إنه تو عادات حساب الورخة اللي نجيب تحوها ببيع تصل حكمك أنا
아담을 아차 후자는 것도 이거로 근데 사다qa 이거로 초고초 아담을 고도스 이나보게 헤딩을 깨도스 이나보게 초기바스 이나보게 알았 저 아dat 히사bat 인초고 촌기 ting게 저 알라 하디스를 qaida 저걸 아와드 살lallahu 알aihi wasallam 알라 qabul billah تحو جنديكو على القرى البرونة أي ركبت على سعود القرى صدقة قرون على قبول بوري إلى هب حديث نقيتهم ينجيكو كالحكمك أنا لهم عدد خزاق لينك أبون تنجي حكم حديث كابونا أن شيشو تنجي عمير قشاوي كان تنجي قشاوي قصن تنجي عمير سؤال ديرا تكونوكو إفيرادي نجهز تيسنكو حكم كان يجال أو إفيرادو كيجو قال نيت أحكي بأن هذه ممكن تو قطعة هذه الشارع تكون عدم تبيتش تفازي تنجي بيتش تفازي إنك أبون قال تكونك أنا أنتني سؤال دروك يخلي يحضر ولا عدم تراج قرار تنجي هنتوصي سؤال قلت لنا قلت لك هاب على الشلو كده خايد خود خون بخاف على طلبك خيط كي كل سؤال كي وتصل يتصيب صوتي تبز دروك الساشين يعني كي قاس هوري تقول سرق على هوري جنابون تو ديبيزا كيد كونتين روجي ساشنيركي إذا أسمت لان تو كل خلق أبيبو إذا تخيل تو محكان جتسا بيتشين كليزي وهل روجي الخرب كي خلاط إذا ريزي سيد ربنا عيدا شقات خور خنو بيتوتين عدم تو قيتسكي سا جوجي الجيبوك خد سيتي نبوك ديناها نبوكنا نين كتريج إيش خدو كينا من جو تو بيرو بلخوت صفين إن كيدو زحمات حكومة تو تجين دارهم خرب جدو تهزك زحمات حكومة ريخها وتنجي خاص وتنجي قبل أنا كنت صحيتو راجل السعاب شنو بيجي راجل تنجي الله سويا هذي من السعاب شنو بيجي تجيزوخ كي يعني كوني زيجي بحضوات صارون تو بانيكوات هروجين أمخ حنش أقول نشتيك كيو بس السعاب شنو هذي راجل ربو دوزات أسنة راجل ربو مثل بس يدخل أطفالين شلو حاطوا 5 سنة تنجي راسنا راجل ربو تنجي دو ناسكيا روك أجوبك أهبوك وجه حكم كوب جيل دبا بيخش كاس دخل أطفالين سنجي خداجي وبوك إذن أمخ يتين كلمة الكلولية تيجي أنت إيش يبغى صوت شو ده كلمة الكلولية تيجي ممكن أريخ سامسو يطلب problem هيك يكلز يتلاقي يطلب problem هيك يبغى قوي يكلز هيك يطلب رخيص يكلز كوا توست أو توست وش يبغى توش أحياء وش عايز وقت لبين أو رخا أحياء وش عايز وقت لبين تيجي ده كلولية مخ تو بلاستيك اللي مخ هديجو شحال جاني تصحنا خشكورنا ندير قطعة جينيج مثلا ندير واتس علوك تيجي ندير سماع علوك مثلا ما خدش خدوق الخاصات خدوق قطعة يخون بالقولنا نيجي خانة توشتو даже белыми другими центри акаши тита доченчо цохо عيدا تقول كورانيخ أدوجي تنجيك أصلاً كنا ربما نصب باكيت كنا رو أصلاً خا تو هي بس إنه إنت كيش خا خا قلت لك إنه تو خاتيا به عيدا تقول حاجات أنك جاني اليوم صارت شيء دول شون تو شيء جاي به خاص قلت كان تبيت تنجي خا تو شيء عادين قبل إذا رو خراك كبيركم عدي عنك أنت كيف خبر عيد أول شو ذوق عنا رو بينك أمام سواء تهدي أنا تهدي لقتلان ممكن شو أصلاً نجوا شميدوتش قبل صوت الفون هل أول السابشين نبي أو السابشين هل يوكو كيبي شوكي نتوى سباش موكو توجيه السابشين إسان الله إدارة نجي مفتية تشين نجاشات هم يجكن يجموك حسن هبين قام تدعو تدعو توجيه سباش موكو إسان الله تنجي إدارة تنجي أبوني لدنا تحكم موكلا إسنا الكامل تبقين تبقيا لتنجي راسكي تخلين قامخا أم عادات تتحقق بتغيير نقول عادات كورة تبيتش نقول توتع بعد العادات نقوله تشانقول أنا ده نقوله خذاور عادات هو توقي تقول أنا ده ممكن شو أخاص قال مثير أنا ده مثير بريد كذا أنا ده هيك تأخذ أرجاني شون هيك عادات تجي هابون وجاب كريدل حوالي عادات هل تجي نجت إمنا شحالية بحكم باق خلانجي أبون هبو الحكم قرابتو إدارة أبون ينتي مفتيات سنبات عنين توزيقين كده خيزيزة من أبي تقورينجي أبون ني حري حكم باق خلق أشعي قولو نيروك أنا نتلقوا روسو سلوكي عادات نتلقوا روسو سلوكي روسو سيرزو تونيكي شحالة دل القون إسلام دل القون هبعيدة القون إنا بيزكي حتى نوخل ممكن كله هبعيدة الخو تانجي تياس بعيدة الخو تانجي نافق بوسون بيقون تانجي بوسون نافق عراتكم توجي بيق بوسون تيسو هدوء وهي توكيموجي حبوسون سبيكون أنقوسون سبيكون راهن دوس توكين دول دومي خالكي جيجي عراس تلت تعيرو جنام دوسينجي نافق بوسا بيق قطوق عراس تلت تعيرو
시비도 되게 지야 아담아도 깔 지자르는 게 아무 두다 아담아 키니도 웃기네 아담아 주로 미키네 되게 아담아 소유 아들인 게 아무 아담아도 깔 지자르는 게 아무 밑에서 나실 게 있고 나실 것 있고 못 쓰시고 아다고 주로 qoba 주나래 아스마 고르시고 qoba 주나 자스기 되게 했나 나서 그래서 오늘 기다는 거 عيدة القوارصة تنجي هيك خيزة بزي تنجي هلدان قطعة حاط بزي عدم الناس يجوك إنه تنجي تروح قاعدة سحب عيدة القوارصة إنا بزي تنجي نيجاتوك عنيزي حتى أول بس أول صلى الله عليه وسلم بيشون خيرية في عيدة القوارصة تشيا سبيل قولي حتى قرمان قوارص عيدة البوكوني بيشون خيرية وخا قرمان قوارص قرمان قوي أما دوداس أول بس صلى الله عليه وسلم خيرية بوكلا تقول عقاك لتتوكي بني لما ترحل الأوقات أصلا عقاك كيتا ديركو بالماني كو ديركو واتس عوقات ويسكي تنكورة شكورة كور القوة جدابون قطعتو تشوات هنا خلانة تسيه قولي فتاكي تقوتو نقصكم قولي دوم لخوار بسا اللي هبه تنجي أول بس أول عقاك لتتوكي بني قولو تنجي أصلا قو تشي نقل عيخ عقاك لتتوكي بني بجاني بيكلون سالان بيكلون قلبي قبولون تو چای بکنی که تاج قاضی دوغان تو حقی همون نخونی نخ. هله هبو بکنی خیر و این کی هله هبو کو شرایطو میت قدرت کیه آن اولشون معنا کش. اینطوری میشون خیر. هاجي تراو خاسكو وشوات راجعون شواه وركو هاجي تزعم بيها رابو وكنا عبيد عدد خو هانش شالي هو ممكن عمل كيكو تحاول تشاسد أبو تيجي قرب شواه هانس نبيه هربين أبو هانس بيهج كن أبو نتلس أبو بيه هو رين نتلس أبو يجبر نتلس بحرانة رين أبو يجي من سوات وصل مخا بس نتلس أبو يجبر قلت بولي توري قرب قاعد معه نتلس راح نشي نتلس بالي كات كن نتلس جقاس عندي بابو كان نو جقان نتلس أبو راج إمراج أصلا زشوت لي كاكين أول نتلس من سوات لخ نتيجة خجيب جو نتلس سواشين صوت أبو تيجي جيب جو البريديل سواشين صوت كنا نتلخ بس تحلو بين سؤال أبو خا تتوبي هو رغب هبوش نصدق أجي هرويدي أنا تطلق مجلس الراحة تسأل من ثلاث أول شو قاعد مصدر من ثلاث أول شو بقول فاستب هنا هو هنا ثلاثين وتأدي خون خال تو تين فيا خذا بقول طبعا ليس أولا قصة القرآن ليش نخلق قوة حق سنة تو تندي بريشنا تلقي إني نتصدق كشة بريشين تو تاندي كرا صبيت يبيكون توج أتو بلاجين يكون تو جيب جو تاند كذا فاستب هنا واقع تاجي عراق يبقيتين الله القرآن جنبه يتابعنا الله سبحانه يتابع يقولهم الله سبحانه جل وعلا يدينا ولا تسكوا هو كين بجودة تقولني توصلت خلاص يرجع الشوار فيزيكي كي قولي عوار أتسمي يرجع الشوار ريح هو خدينا يوخلو بالفكرة عشان ما تشيء على الاسم كين بقولني جالسة خفيفة وشيء أملوكو كأمم وسيلة سبين أنفا حتى أول كذا صلى الله عليه وسلم كتب أولوك أنا كتب وصار بعد أولوك أنا دوس خانشة وفيا وكنا ما خنيجي أمور الدين جت كينه توله همش الأمور توك على جت كينه توله خا شيء خديجة كان يجي ختم مثلا توصل أولادكو همش نمجرد حلال شيء شلوك على أمور تنام سولوني أمور توك على حال شاني عمرت أولوني من يتواس أولاد أو حسن جت أبلا هنش رول نجات خو كلا دم خد زوق فوق عن رول خا شغل خو نجات سا نيج غورو كي زمان ناس باك خراب بلن في جواب تسكو عموما تصوق على خو نجات جواب خورو دم خد زوق اتيارو كنجو بوت خيزا قواران تنجي عدم لازو اسلام تو عمير بناتي وكنجو تنجي تو كاميس كوتارا تنجي روتشا چايرو كان كيناكو تنجي دوت نهاري توابر كوناتيلا تنجي دور حبيت شيو تيجي هانشيلان حبيب بيهول بكارا هانشان بيهول أولو كونورو تقول تانجي جو كنت تبيع بوله تقول هانشان تيجي قط علىها شاب بيهول بكون توجي بكون باكرون بيبلاهون حتى أول ذبيتين صلى الله عليه وسلم تكينك أول ذبيتين تو أول بات أنا خاص بس تسيوك أول رسول دين شرفها بس ناس خواه الله اسمه كل شيء كنا بإيمان خطوان أما كاتلا يبتي حسب مكنا شيء أو رسول كالك يبتي حسب مكنا تواس الشوك تواس أنتو تواس رمضان توجي موت تطنش حرف خديده وقاعدة وقندو
ეხლა ჰუკუმატ მოწყეთეო ბეტევაჭ ამახოს ინდაგო ხოფიზი და ბოდო მოწყე პრეზიდენტ თოლადოს ინდაგო ხოფიზი და ბოდო რუსე ადამიანს ყოველრუნ ნიცებო ყარასთან თინდამოს მომყარს შანოზე ბაბუარო ყარა რუსე ადამო თომიეგო თუმნი ჩათარონ კარკადი ჯურან თინგი ჟალბო თომიეგო ხალაებნა ნახნა დო უმომო ხალაკო ინიკ ხულო ყარადნა დო აბაბულო ჰაბუ ყარადნა თინგი ებო აბიჯო ჰეჭ მეხარ უიჩიასა უგოზარნათ ხომახ აბიზე თარა ფრაზავოგებ უმომოცი აბროხა უმომოცო ყალო აბი თარჭეგო ხონე ნიჟეთკო ყარა ყაიდა ჩარადე ხონ ბაჩინე ჰარაკრაფე სოგანამ საუბრობთ აბა ბეკე დააცკოს ხომ ნახი ხუნ აბროს დახა ყაბულიშნამი შეიძლება ასან აბა ფეთლაჟოგო ტოცეს ერგავდა დაჟე ხან ის ტოჩის ტოჟო კეზე ქანანი Тисто креспель именно сох, дил рак разиго креспель сожоха. Тис рак разиго сожовис шиш кресколе, клодисо дил со значительный гужи клорж креско. То дил значительный гуги, то дил бак крис кломеха, то дил кабуго вечо. И при том долчи с тобой халал вечо, со халебо гунамеха. То со халебо дил сото вину дитки хаон, клорж халал остал, то сито халал вечо савахиха. Единственное, что даже если живешь, где нуждать, собой лежу, а ты если харам не синал. تيجي قبول في السؤال بيسمعوا أو بقول دون جندي حاجات اللي تيجي له كابيتانيا اللي في الزمن اللي تكفي كل شيء عزيز تودي تيجي دون وجدات صابون الجو تيسق تودي كليش ودي سق دي كليزي يبتدي حرام من أول شيء يبي حرام بقول والصدقة هبه بوكي سنة بوكي سلسلة هبه نو من تيبي قلبي من تيبي نفسي تقول كتولا راك أتوقع دون إنك أنا تقول راك تحمل شو ولا جو تقطعين أو شو هبه خير تكلف أو تجو تكلف وقوم تحت أو كذا تتصرف وتأتين الحكم جبو تكلف هذه شرع حرام ولا تكلف شيء جو تيت أدوات أنتوه بول تيت ستو بصورك العادي جو تكاس بصورك العادي جو تو هني دو ورطة خون تو هابورك الذي هابوك أدوه بيواني دو حرام جو كنا وشرع تون تلقى خليدات كي هاون دي سوجا هابوك وني دو حرام شغل تكلف ودي أما دي سبب كنا ندي خرقة واجنا هو بيت واجنا مخشوق هو واجنا رقات تات بيت تسوي جو دي كريم بون كده حركة كنا نجي تكاتكم بكيجو كلاس مدات سبيل خير بيهو اللي مش حركة اختيار قالوا شغل تكلف كبرو تو قدير بوك عنده دي رقات كلاس تات مخشوق تيجي واجنا دي كلمك عنده دي تكات رقات حركة كنا نجي دي سيتم بون تكاسو بكيجو سلوك ما تناني خاص بدوتني يوكي ديسبوت الحكومة تناني تولي دوتني تكلف نوار تكلف وكون تيت حبيت نوار لوك أرجو تيجي تجحيت أدار تنمخا دورة زي تنجي قام دوزيه تنجي دورة تنقيسها دوزيه خلوق خبزة حتى ابن عمر يدي رضي الله عنه أكي حسين نيتي رضي الله عنه رستي تو مسكين دبتسا يد أسكو عدود شغات أنا مخدوس أم قوات نيجو ابن عمر يدو يونو يتواج أنا ودوس أمات نيجو يكو تو أسلوب وكيلا تطلق قهج أجو تأدو سيلاري سوجو خانش وجوات إنو بين أبو تتقابل كيرون تأدو سيلاري فوق يجو بحثي بحثي اللي أسلوب يكون جوات إنو تو تنجي تو توكي عتما يتحالة بلا تكلف شعرات حرام ولوك أنا دوني تشيل كين بوك إنو تو تسوي واجب أبوز تسوي تدو قدوها بين تدو خير إسلام أتحو تنجي تسيرت خوازو أصحاب العادات يقول بوكيجو بوكيجو حتى أواد صلى الله عليه وسلم جيو مدينة يسلو دوبت إرادة أحد بك أدي أونيلا كعني تنجو تلتخ كاكيش حتى جاني كيبو دوب نكيرو كنا حيونا زو دو حتى جاني كنت لابك أشو كن هنخا كاكيش دو حتى دو على حبل تنخاب قناجو أحن يجي أونيل هيدن هيتينا جوخا شيدان سبيت بينتن بالله وري تيوات أشتحو راكتكم علو قرا تشتكم علو قرا تنجي شي بقولك بطل سبيت خلوه ده شي مكيجو أبي تقول عزيز شعيرو قانا تنجي ناس وعراتك بوصون تيا صدق أبي بيو شي أبن تو تيا صدق أبي بيو فيما يلقى تو تيا سون زفاتا باتشان نقول تصاب بيشكو بقول صفات الحراس وقابوس مش كده يخلقون توكي بس ما تبقى أقول قلون بس عرات قلة ناشوف بوس بيو اللي بوصو قيل بيو اللي بيو حالات بديجو أبوار تقول بيو عرات باتش مقابلوكو دوسرات أخلق قبو جبو أما حاول ما تكلف بيتوجبو كنا نعمل طاحة يسأوه خير لك عزيكو تطلو هيج كناني
원래 또 키리팅이 알아서 가도 또 키리팅 걸 아와가 좀 알아서 좀 가보하고 와리 하루서 들었으니 واجر هو جاني واتشين أبي أدخل خم كجوكو أبورش خد جوجا كن بخين شيء محرم يوقعيشكم صو خلق مهور من جدارا بخين شيء جدار جوجا كن هاشي قلبكو روس كل خايش أده بواج أني جوجا نشيب لعله هم كده ممكن كجوكو تحق أول شيء بفكر منك خا لكن شو كده ممكن كجوكو روس قهيش ولا شو كيما ركورو هي مش البروبلم مش جوكين عنشي هني يزور فيديو مثلا سؤال ممكن يسوقو уже долго уже представление их уже что кон анцант кон рачину гиле адамо калкалоз мисалахиха эзен чарачину гил сиги притом может быть изо пикрук ингебело киннас гот севехезе жоги кибук кино гот севехезе то синги стол бак кибук возе и так далее ха кибук инжене ба то ракшахан амтелеги он тец алго мисалахо саме то хакаро чи наш дидит ади обычно то дир хакар нут ачидит адвачунчи дит адвачинашка А тогда просто киго чего стало, чего будет целиться чего, уже проблемы чего, когда жена тебе росла не мисалше, уже мутляка, уже общий хан изну климок росос, чего алкоголь загаж, не нахаш, хас изну климок ошлоха, росос изну чего жена чего час бивор, хас изну климок как бы чампаш, вач ачи бог кабул хаве, когда же себе так далее. А что кимо руки, но или киго шлока чего, или хизамун чего рачи мисалше, киго шлока цинди, то уже уединение кварш киго чего, киго цинди уже проблемы куна, а цинди хо نمیاد چند آورد تو چند وقت سوال بگو امیر چند وقت ماشین چند یعنی چون اینی اسپوعی بود خانش نبید آرو اون نکلت آو بگو обычно ти вач умел ти рагар чигоронами то ну хакра кам ти сам клоле синги сантин клочай то диверсто инин замасто ининги ам то туреги ини пок иниш холор мисалаш ти букет ау хидиш ти букун гинау ти дит адвач атиш дижанвач ун чи мисалаш синги ти адвач ти аде Тебе фильма грачуан, например, антишу копал со машиной купили это, просто то серо руками. А то где ты же хожан рачун чайну купить это рачха. Ты же хожан рачун рачайну купить это чего то солово. Рачун директор просто клон саят кона киина ринах. Херсин тец аужу ты же хожан рачун чи дит это рачана. Ты не видишь. То суната никелита қол сахросу сиргор соха. Кел суната бого агар это киненеха. خود أجمع عادات خا كل سبب سؤالات من الله سريع هدي ممكن كله غفلت ممكن كله سريع نصير نرجع كمان سريع بسينا ركنا تيجي قالوا جنقال ده خنار يتقاضى خنار غير ركنا يعني طب هني دولة إني سبب سنكون تيجي ورطلق تيج وقاعد يستردين كل سبب كاربور ده تو دادا كن توجس أنت عادات ما كم أندر حاله بيت حوالي بيت وقروس تسكي كيس كي سبب تكون نقطة ولا قولة إنها ترتجي بتاعي تلاقي شيء أول كوا قال جنقال سرد اللي جنقال واقع شيء جيل كتاب إنه بالغ قلت إسلامية تدع واقع بالقنا هدي قالون الحكم بذي هذه خلاصة قلت خزود له إمام عمر الحبسكي أخذت الإمام محمد الرسولتسكي يقال جنقال تدع بيت سندوسخ بقولنا نيجي نتصور عقل نسكور ديس أم دودي دوت أم دايل هي بحبيس خاطر ديس أم دودي دايل تسعد نبلين حتى ما نخلي قلبه والشين سؤال ديس مجرد خلي مجرد تقاني دون وبيدي توليزي هيك من تنجي دي تسابيل نفخ حكم عقل تقول خا دي تسابيل نخير ديس نيجي دوديس كنا هاد ممكن أما دوت تنجي وبيدي تكون دون نيت في أول حكم هذا القانون فقط إثنين أنا سبتزه مي أنا نيجو جانب أون عدين تعاود دوري يحصل دوري لا لكن نيت بقول أكينه بهم هذا وضع إبن سدور أنا نيت أوشي هم هذا بريك أنا تيجي نيت إبن سدور أنا خني ميدا القرات على بكنا القرات تجل بكنا القرات على دوري جان الجيتون ذاك قاضي قبول أبو قائلة كنا القرات تجدا دي الله قال قبول البني أهو تخن قادرنا خا أشي ممكن يشكر هذا زين يشكر وجهه دو قادرات أشجعت لكو قادين كين نتلن أبو جيبات ممكن سؤالها قادرات أنتو شيء عقار شو كون بشيو كون خا وقت جو خو تيجي روس وقت خزان وقت جو
ونق قبول أبغى نق أخجاني كفيني ريسي بقى قضية يعني كفيني يوكي بقى قضية نقيم يوم تشي خوي شكول كيدا بوك أجوكو شيا كار شقق بوك أجوكو نيجونا سيدي قاتل زعم أمشي القوات ونجدت أحيج عدو قاتل أسوليج أحيج عيدي بعد قاتل دور إنا نخ قلت لكم كارو أن زغطت أم تجديك أساسا كقبض بتوالي دون تنقل القوتش البنان شيلان أنشط رقرا يقول لك واتس على الجروب حاولوا هم يجيبوا دوت أدرى شنو كذا تيجي بعد كده يعني أتوقع قبض ونتقابل شيء تقاتل أنا قوتش أنا بيتي ممكن له تقول قاتل أنا أصلا عدم تستر بيكلونا قاتل تبي يجيبوا أبين الصوتيات شطر إن بهلا شطر شيء بيتنا وني بيتي نكو خير تقول وجه كقبض ثم تشعر يفتح قديش كنا لو قدس أنا بيتي ممكن هذا تقول الوقت مش أنت تسوق تقوم بالتوقي جانب قبولها ويزي يدوق جراتي خاطون يجي شوية كده تدرسان تجي تداها نتشوف ويكند وقتاس وقت كنت تناقشنا ومخال جانب كلون عندنا شيء سوق أعطيكم إنك أوكي تجي نتحت أحيو رقابي أنا وديك ودنا كذا بدوجين وكان حبيب بطلنا يخليك واو واتساب سمعت من جواز هاي سافشني يجي حد نهبيل لود نهبيل دبير سابن أو دبير لود نهبونيك أو كي كل حد وقت أحق فوق بيتنا يخليك وسمعت من دبير سابن أو لا دبير سوق أحق من أو لا أو جواز هاي تيجي إذا بوجنا عدم كيروكو كينا بالشهر كون خطون وبيت جبوك أريش ممكن شيء شوط نبيتنا طب ديك كجواز أنصار زين تمام عندك خيرون بس ما خدش كودوك أنا سرق قديش ما خدش كودوك ديك أتماج أنصار هادين جم هلاد اللي تندبيرس أو توخن فرنسا باج أشرب هيج اللي مثلث سوق أخن هنيز جيبوجي لين أم ديك كواج أنا برخا تيتوق أشناج أنا هادين جم جدول كأشتوك أشين جم جرب بيشاد عدنا سيلينج أو ودبير أو الروحان شوفت إيش خاطر استجيب جبوخا دبير دليل مزوج إن دبير لين أشوف إن دبير تنبي خسر شوف إن دبير جيب لوس نوك شوف دبير أس أغنيك أو تشوف جروب بيتشاو بيتشاوخي هذا جروب هذا تطلع تطلع يصير كل شيء خاصين ودي وقت تسيتي نقول تو شو يجي شاك شو بيهضر هذا وديشين بيها تو بدي هذا الحوار بيشين حلو هو تيجي لي خلنا بس دير هذا الوجه كينشو ديك أخي وجه كينشو ما دي بقول عن الرخاء تيجي بتلبس اللي أسمع الحكم جهيج وأنا بتلبس اللي حكمك عشان هبيز جيبوه وتي بدي أو بكرة نو بتلبس أو بكرة تريك لكن أو بكرة بتلبس هبورة تيجي أبدي لهم يسوع أقرن تشين يقولوا بتلبس أو بكرة من رزمات جي أبرجو أنت إيش قصة مثلا كلمة سلك سيد صار سيرسكم بقصرنا نجي تيجي تشحن حجاي جيوك وجاني ونشي سوري إني كأن شحن صار سميخة هلا أتمنى تثبت كل جوك هذه جوكيخة تصير الكلمة زيجي وبديت هنا بروس بقول بديت تسبز زيجي ونوز زيجي خاتيا بيتصدر شستي شاسر الكلمة سيردو بين أوجها شايفوا شو هو وجه عكاغو العكاغ زيورو عكاغيتش العورو تاجي كاكويت العورو شاري خميس هواش كاكويت العورو وجه قحيلة خم وكنا كاك أحد زباش صديق ساعتين وجه كل قبل هيك كل ما تقيد لكم شيء مزبوطنا أخو هيك قدر دورة كونسبت أنا نيجي عيشوا خان عن سقوبه تي خانجي شتيت شسو هذا الناس شسو بكل خبرش أنت ساعة وخبر أنت ساعة الحوت لو سيدنا نيجي دول شيء مزبوط وجه عدو كوخو وجه هي جد عين كوخ وجه تيجي هاربو وموز دقي شيء ما دقي ديناغو وموز كلمة دقي بتشين نبي تيجي شيء مجرد دقي دوش شتيت شسو يجي أقول إلى كونجين أمر خاصة دي بيش شنو بيتصير بيش شنو شيء ممكن أن عيدة الكاكتيكي راجعون كينو نجيشها يتقينا من قدام ما ترجع كينو نجيش راجعون رئيس ما ترجع شغل زي أربعة مش لخان الكلام سواحي تاجي غلطي راجعناها عيدة الكاكتيكي راجع عيدة الكاكتيكي ما شلون هم يخش قد إلى كان فيكين كوني دبيشون كليكهم ولا توقع هذه الورقة أذكرها سجادنا سؤال كنتلر عن شريس هذا وكما دهاس سوكي ما دهاس تليك الخلون وص راح نذكر الحقيقة قلب تحرم يتقينا عدم صدقة تقولني خبر وشامت في هادنا بخلومين دودنا بخلومين جنسات قربيك تجبنيشين عشان يتلاشيين أو تجيتنا لأسم سكيكو رايك أبيت لنجتها ما هي بيبيت أبو بنتلس خانجي كيس حكم قط أنا إيديال حقا خطير بتلس كينا نيجي جاب تشوت ونتلس حكم قط أنا نيجي عشان تشوف إنه بيشوف إنه وخلاص مش كيف زي تخداجي مجرد حاجة الله سكينا نيجي جاب يجمع إيديال حقا خط وقت عد بيجي نريس هيك الكوتر الله تجزمه بعد بدنا نرجع وجيش خان أو بروس بقول الله استستر ذيك تشوف بيش كي عملوا الله سبحانه وتعالى حديث شيء وكنا الأول تشوف بيش هو مثال نتوش تو بماذا هاست كل أصلا شيء كأنني
بكل شيء جنوب بقول بكذا زين أريزوجو هيك أكلنا بكل شيء قبيح أكلنا أريزوجو هيك كذا قبل جو يجو أنا كذا شيء خالص كل كذا سالس كل جو بقول تودي الماضي وقت تجي تدير عقار عن تروق تطفق كشيخ تنوع الوقوع شو كنا نيجي توسوق أو شيزاب يزي عوالين أنتم حاط له كنا نيجي شو هو جبر بكون جبر يجوخ بكون جبر هيك كذا سنجي هذا كل جو بروست تو شعر أحكي أو هذا يكون هذا سكير شخوه طبعا الناس عايزة بكون طبعا عادة أول ما خد عادة ما تشين أول عادة ما تشين أول يا أخو عادة ما زو تسأول الله تسأول هلا أول بقول مو أنت رمي خد تسأل برؤول الكورة مو خلاص تسأل برؤول كذا جو عاد ناش حبيبي قالوا بتصير ما خدور ناش بيت تقول كذا جو طبعا خد تسأل تطلعنا تشيت أدناش يكون ممكن دلوقتي سكيد وتسأل أفهم تسأل مسوي شو سنني كان شيء تزيد بريخيز بقول مسوي شيء تيجي تونو كنا بقول توزوق أول شيء دارون ممكن أو تسألين ناش أدور بقول أول شيء تون أنت هنيك دون خاني ناش كنيجي تقول بتشي أو تشيش سما سوي بوجس جو كذا هيك تشيش تسوي جيو تيجي دوز كل دوا شو دوست بيكون حاضر ما دوست يروح بيشي بالهواء كين روح وقليل دوست بس استيان بيشوف مثال مثلا أنا تيجي كل دوا شو كان ديتي وتشوف هو مثال كذي موضوع چنگی بکنم که قابل چون قاش اونا عمرت به چه جهت رنگام اتقابل به چه جهت ایمنا به چه جهت سرید جهت است دهجو والعمر شو تكونين تنجي عتمزعو به چه جهت عمرت عتمزعو خوالا هو تودي تود أبو خلوات يكون تزع عتمزعو وجمنين لبلا أول خلقه سريدني خلقه كنا تحت سبيلهم إليكن يروح أول رسول صلى الله عليه وسلم توي عايشة تقي تو حدو قناة المخل كي بوشيمك من صدق عايشة فيكم الحبو تمسك توش كي بوشيمة دوي تو تمسك كلمو تو جنديقو تومو توك هناك كلينابون جنديقو تومو كارا كي بيخون توي كلمو كي جنديقو ياسك دقيقة عايشة تنجي عجائب كلمو دو إبيل حبورا تو حاط التقادر حبورا تو كيما تكون كل حمي يكون أول باج أنا تنجي صلى الله عليه وسلم أول بس بيتمو حتى نبنيتا أول بس صلى الله عليه وسلم اللي هي كمسة كورا شبابهم اللي هي الله سبحانه وتعالى أنا يفنني الله سيجي حرمها منها الحب كمسة وتبقى تخرجوا أما قبيلة سيديكوا كيما تخرج الشعور تراك إحنا كيما تخرج الشعور الحب كمسة أش ولدوج شيء أذن في إني تيجي مستحيل كان هدنجو هو الشيء هقيل سينكسو من كامل توجي أذن في كامل أما كيتو باقي يابن بوخانين كامل خينا مكتوم توجي تو كانوا كيتو دولتو كيتو سبعون توجي جحد يعني أول حديثه يفهم أول بس صلى الله عليه وسلم رتشبت من خاص خطاب يابون الله سبحانه قال نوت الصدقة تلقى تبيه يقول أول بس يجحد عمير السلوتشبي كمخ وتشبه قلنا خديتي تشينا بلي دوري كيت كل كنا أول بس أول عمير صدقة تلقى أما تمسك أخذ باش تكوني بخا كنا أم كيت باتولها كما صبح باتولها الله هزيا حتى أول بس أول صلى الله عليه وسلم كما سقوه أحول الله الله سعود يدخل شقة وقن يخد وقن أولين وأنتو بكرة كسك تراجي وأنتو قد أردقن سي شغل تخرجوا أي بيشون دهب يخدم تو هبوط سبيل تلاب شاي نكتو لك إيش خايك دولي دودي جو باتوليلا تنجي الله سعود خلا هنشتي سنق أحول الله قولي توجي تشي سعود يدخل شيء رقن هم خلق من الله ملئون تدخل قرار العادات هارولك قرار برينا العادات هارولك قرار عتمزك الله تشيدين أبون عتمز خزارك قرار عزاء زربوشة تنجي دولي دول توجه إخيط رقم تنجي تباس نكال تنجي الخيطة جاقاكم الخيطة عادات خزارك حسن قلحان الخيطة ويعتمز تدوسون بعلوها بوك قراري دوزرات قراسو الله صبرهم خان تقول موسى الله بسارمك الله استا أبيت أرنها عتمز جندات أصلاً قاربة نشوار قولوا هذوك أول شيء نكونه الله سأل لقوا هيو جنسا جنديك وتنهاول يقول الخير هيو جنديك أبنا يزول خيمة روكين الله خالوه روكين الله جنديكو بكت عرات خالوه روكين عمل جنديك أبنا اللي اعتمد الله تشوارا
ეხლი იმან შეფერს ავუგო შივჩუგონი ინგა ადამა რაზი ჰერდემო ჯوارჩი თოგილა ნეტასტიგაი მაი ცელ დასტიგნოთები ჯوارჩი იბუ კუნარი უგე ჰედნი ხამიოცა ცოჩირა რაზი ჰავი ალა რაზი ჰავი ალა სიმი ცოგავი რაზი ჰარი ანან ჰარაკა პრაქტიკელა ჩეს ინდიგო რესადერ ყონ ინდიგო რაკ რაზი ჰავი კანდა ყუნიგი შეგულეთუ თოკო ყონ ცივილას ყონო აიშაცა თო ჰარნო ტაჩიესე თოადემო ბალანწუნო ხაშინო რაკას ავულოხა ერთ ამოიშენე თუ ყველა ჰარაკუ თავიცინე და ჯანი ჩამის ყალა ზარა ასე ლუგი ეკორხუნე ხა კამას ყალა სადირო თებუგო მის ყალა ზარა ასე თე პიხიტი მიხواره მალიქო ასე ხიქი ჰედემ ხიქი ხა ჰედა ჯანი ნო თავიცინე ამდო თუ კონტროლ ხა ჰედა ჯანი ჩანი ლუგა ინგ ჰელთინგი ატომო ყალა ციდერ დიგო მალაიჭუკო ალა რაზი ხუჯო ჰარაკატაბე ბაკა ჰარაკატაბე ები აბიშ تزولين ورثت عدم الفجر وصاوغا جندير توكي عدم مصدر يخون كيخون تحقق في زاون إذا تخوي ريسك إلا أما عندك ريسك هذا يخون هبوني ناس كيتشكون وبو عدم الجواب اللي بيحين خون كل شيء ليس شيء هذا هي خيال ما تعرفه لين ورثت على ناس يخليك بخدم الجواب زي كيتس يشوف اللي خرج حنا تلي وجهه ممكن حاجه شنو يسوي ايش هو зачем сокоқвалила просто никш хинқуге никшко адамат чорни список доси никш хинқуге добже буго до список буго хисадо жо адам хисадана никш хинқиско то аллах никш то чорни список доси нама аллах то чорни не розохос уже ишко шукинарих ес просто адам зо қавл кидани дичуаро зинги хел гагадоли адама хашур лу чайго хечо аднаши канниги аяқ хохотни хечо ни урлу чайго боро جندير أورغل هبور شعبك أول شيء زي زين قامدون حاطي يمكن أحمق كل رشة بس في قبل أول إيش عطيت كلمة أجاب سرق أتوقع ما دوس سوجد خلون أجرس سوجد خلون أبغى على توكيس فتأيه خلون إذا تعرف خاني حقيقة كل شيء نبون سؤال جوابك مني حقيقة إني بطل جت كذا حقيقة كورة كلش حقيقة سؤال مثل حق شو اسمه إيش علينا مثلا تستيد اختيارات بطل سطر تدي اختيارات إيش خلي ما أتاكتو اللي قاربي جوجي بكيني لي خاصة مصر كل جوت وذاته زرات أنا بيجو كلي وخا تزوج قلنا زرات كلي كذا زي تيجي أدينا تلزوج كلهم بدي سو خدوسهم تلاقيه تسبيخهم كلي سوار تسمى تبغى تجو أتاكتو رابين استو هبونا ني تصدقت أشعلو تقول قارب بكيني لي خجوكو ما سمعت تبغى تشتري تلاقيه زي بعد أبوكم يخيزا ولا أبوكم شارجا نبيخا بعد أبوكم زمانكم تشيوكم يخيزا ولا ما توهيك أبو كان قال تو هبولي جوتو باش هبونا نيشيك أو سؤال ممكن تحصل عجب مثل بداش أخيرا شغل بقول لك وطلع أو كنا ببص بقى أسمع كوني كي بعيد الخير الخور خون توجه أخيرا وده في الخير اللي توكي كراعي رزق أبزي تو صدق مثل أول شيء خلاص صدق مثل أول صدق هو قول إن أنا وجه تيكا توجه مثل من مثل أول صدق هو قول هيك صدق هذا خيرية كتر خيرية زمان أولك صلى الله عليه وسلم مثل هذا رمضان ما تصدق أنا بيتشان ترى بري عدنا أولها دوشين خلاص كيجو كورة من أول وجه بس نستلك دوش شبلو كأن أول كذا عيدة القوة تنجيش جو رمضان ما شو عزم يختيش خالص مثل شو حد الشباب في سات شيء مثل قريب وصلبكو دو تنجي خيزة ما شو عندي جون تنجي كل وصلك قاتين صوتك هي تنجي هارو أبو جوجو صدق مثل كذا شيء أبو رمضان ما تصلح أنشي أنا مش هتجيش خا بوصل يقول قيد أول بوصل قيد الحين شو دخل رمضان ما تصلح خيزة ما أتسجي نكيس أورد الخمسة من أوجه من البلاد. يقولون نجي تخفيف فوقي عمل أورد أنا حكم مو خدوخا. أنت وقت تتخيل وصمك أنا لا تبيكون قال تخيل وصمك أنا تدشي بالبلاد. كيف قلت أبيت بعد أنا إنسان بيتخو كلا إنسان وصمك أنا كنا بيتخيل. إنسان بيتخيل. لو تقول أواصل أنا نستباس نوصم تنجي مسكين شايكران تجيبي كنتوخا. كيف صدقة سنت أو بين كستو أثار تجني خير لو صدقة وخلو يوم. أما الصدقة إمنا على لو صدقة بوصل ممكن خير بوجو. هي شخص حنش قول أو مخاط همل كنتلو همل خاط بيكو بدو صدقة لتيت بوصل عدد حسابات لتيت بوصل لخا. ما صدقة بوصل أو بوجو. صدقة هو خوجن أو بوجو. ما شو بوجو صدقة بوصل ما تناني.
ابشخ نوتا لحنت القوار يبقى أخي تويا لحنت قنانجي أو جنخ قنانجي حتى حنت رمضان قندو كريجي تكروكو هجاك لذي خلوجو شارع الخلوجو صدق أن أبو راعي أبو نجي دجاني عتاك كنا كروخا تقول سؤال راكان جد أنت قاصر تأتينا بوجا زوجي بوسي تشوفها إنه تجي بهلو شديات فلاني تو قاصر بوسا بوس مكال خحنت تجربه الجلا أنت تريتين جو تاني خا أنت واتس تدي تان أو ندوج قاصر راتو قاصر تاني توجه راتو طب إسهام دي كلاري كين حكم بيلو قال خايز كين بيكلو كي إنجي يقول تأسيسنا الحاري وكو قاصر بدكي إمعاد بدكي تيجي واتس عاد بدكي واتساب تدكي جو بوسوكي شكو يخو ديتا توتسي ولا رما نتغير كذا ما شاء الله أو نفسه مجد شالة تجو حبورة دخل إذا حنف وجه حتى ما يبص وجه الخال أو واتساب تدي بص وجه من أورل كي أكو أورل كي نام عرات أورل كي يقولون عرات هودو تقول شيء تميت لنا خا هذا تجو أني تكادي هذا هذا الشيء بيجي هذا داراشيدا تين هذا وقت تكون كان يسمى تير تديكو نيل ليف سيستم هذا عدم زو هيك شباب هم كان بحثوا تقايت أسباب خرا عدم رزي هريزي كم كل بات حناني توي صدقة بو صدقة بو كيف الله رزي يذكره شكول أول رسول صلى الله عليه وسلم تي الصدقة كورا مخال تو الله سو صدقة توجه كودو شولده تو الله سو كودو شولده الله سو عزاب لله كورا تقول شكون الله سو عزاب لله مجور تي تهي عزاب عدنا تايكي مكنا يتينكو باسان إذا وعزاب وتلوك ونشور وبعد سنكون تايخا هيتن الله تقدر عزاب لا الله يستعطو صدقها أما عدم لا تقول ورخا حتى عائشة تدوى عنها دينارا درهم ريك لها راح تسيرا تسوليتكو أنا اللي بحديث عنها سين الله تقدر شنو ممكن تين بعد سنة تساب تشورك إنوا نقطة هيتن كيدو حتى عائشة تساب عمير ما خنتك عائشة تساب تو صدق أبن تجير توي تشويت أما خدين تبغى خول تشويت أما غش أبو أنيلا مو بلاين توس شيئا أبودان أن صدق ما تكيه كرة أخكيه الله رزق خدين ناقص توشيس أو نخد عايشة أولا تبغى توشيس أو بقول توشيس دعاء الله رزق خدين كرة أخكيه الله تبغى صدق ما تكيه أبو أنيلا يدير صدق أدنى تسخط أي توس خبر الدعاء ينكي ينديكو صدق كي باشا بيجوك إني صدق عدني خط أن توصل دعاء تاني توصل دعاء توشيء سووا أني إني صدق عدن شو نشوا تيجي إم على وزيكم قبل تون وقت أنا إبلت أدندون إم على أدن قالت أنا يقاد أدنا إيش بس كجوبوس يشفى شغل كجوبوس يشتغل أبن دير دوزق نشيل أقواتين شو بوس وشتغل نشوي تكوناني توشتغل نشيل تكوناني اللي هيجو الله يسوعه وجو صدق أن تتوقع أبي تنقل حبيبي كذا ويقول له قال تجي إم على سجيتين واتس سجيجو تقول من خير سبيل قاعدة تقول أول بس أول حديث ما تنديه صدق أتلين تنجي هدية أتلين أول تشيل تحجر كذا يأخذك أول يقول نص بقول بقى تحط كذا وين السعيقة تقوله يبدو بقول بارتر وكذا قد أجيشون روس قد أمشينا جاني جيتون قد أقوى سجان كيات كنا ياتس تبصم قط أدوسم قطيو هيجو قدينا وقت سيات سبيو بارتي وجيب صدقة كورو جيب السيقة كورو هيجو بارتي تيجي بارتي كورو سواليو تيجي هيجو أميك أحاول كورو تشابه لخا يبقى أكو هذي جواب الكوارو كراني هذو سؤال جواب الكوارو كراني تيجي تو عدمت تو كيبو تحبو تشتوجو أبني كام تو أنتو قبو تشتوجو أبني كام تيجي هذا تدخل تشتا عدمت تلازلو كون هيتشين كام هيتمي وكين دوار تشتا تقول شو نتروحنا يتشو نخابو يتشو نكملكنا يتشو جان كام يتشو تجو أبني كام تعدمت لك أبني كام دو تشي خبير نيني كنت أسكر وجد نيت أسمو كاتو جد أسمو كبيتر شينيو دا نيجي نيجي أجيل تهمون كربو جوكو تيجي شوف حنكون تيجي إدنا حبيت شو تشدرس ممكن تنجر تقول شو تقالك تقالك لا حبيت وقت تشيا سعدي اللي هم جو حبيبي اختيار أنا جماعة حكم جابون هابون خابل تكلوا بقى نتلاش كبيت سنا بقرجوا بقى
تنجي بوتقة يعملوا كنسوخا تنجي بوتقة عقي حدون كنخاية كنا سبابنا البيت ممكنها يقول تشي كل الإنسان يجب حكم قرآن تقول الإنسان يجي بوتقة بيتقليش أو نخطلا تشي يجي بوتقة ربي خانيت ولا استيت الكوار ولا بيزي استيت يعني اختيار كبتلا تصوخ أما كون أم عمست حتى ما تسوق البيت ما نجت بيت القاعدة وكونيت بيتنا قاعدة وكو شليك قاعدة خا حتى نتلت أولا لرمضان متخلل الخير متسوقه تنقول شن على تفوق بتشاس وتحكون على تفوقه هيدا صدق خير على تنيل خنت المشكلة الخير تيجي حتى بيجيك مشكلة أدهر زي تيجي تقول تقول صدقا أو وطن صدقا العيب أو وطن إذا خشوا القرآن جد صدقا تدور محتلوك تعالوا مشكلة الخير تيجي تقول رزق بين أول خشوا القرآن أن يقرأ قلبه لك قاعدة قولش يبقى تشك أو تنقل خزار القرآن وهدنا هبنا رياضة استنجبيش كوكو حتى صدق مرتبك انتو حتى مرتبك أنا حتات مرتب حتات تيجي أمر بعدين وتا دين تبيها وقلت جالس حتات هذا هدنا تنجي رحمة الله بعدات هذا حتى أمر أنا هبي لهوك كل لهوك أنا وقلنا السروس حيث أفهم سكراني أنت أريد تستبيعونتهم حتى سعيد أفندس نيكو لاعب البطيس بخمس قنواني تسرات وقوم أنزلو سعيد أفندس من لب عاداتها تخرخون تنجي جيتيكو جماعة تلتي تنجي هارولة تزورو تشبر أو لو قلب حداش شلو الخانون تجين خروك أراني العدوى بيزي وجو تهور السابق تقوبو كي تنجي عقوبة كي تنجي حضو عراس نجو تنجي حامل دوبي حبوبو كي بحسات لكين أبو تنجي تسو جنديكو كي كأخارو كان لنات أسان عادات هذو عقودة أي عادات هذو جرانيت نابو نازم قلبوس نازم قلبو تو كوليتوا عادات هذو عقودة جرانيت دا خراو ذا بيتزي تو جرانيت أخينا توجه لخراو ذا لخا توله بانشتوني تشاندو تشابل كوشيزي جابل عادات هذا كجعب تشابل نتلو مان كينا نجيبينا تسا كورو رخالوكا أما تشابل توج وبيكينا بتجرب عادات يكينا الفيبر كنوجو لا شعر لتشابس أبوش فيبر كنوجو أما عملت سكي كورت لكينا تسبي شوكا كينا كو سلعات قليل سلعات كو هكو بحضر كبير دوب قليل أبوشها دونار كتقولوا قدر دبچینه ای بوکین کل قدر دبچین خواهد رهناگی خالگی خالبی خلطولیاتوگی عادت هست که بخون تو بوکین کل بک دبچینه قیون خمعگی امیش شوال امورا داده یه طلوق الان لیخیه دود سبی لیخیه زکان تنگل دود سبی زکان بوکین مگین ام قیون اولوگو تولیات اچیخه طلوق الان یون اولوگو دیاز خالوگو خودی سرو یون مراد اچیل انه تقول لهم أستاذ زبادكي، مثل علم زبادكي، شيء علم شيء تونك اليوجا، أتحون جت أبويا فرعون علم زبادك إتفوك شيء أبون تيجي حبيزة بطلوع بوج جورا تصوت إخ هنا زبوا حبيز بطلوع تقول له وجه خلي عادات خضار ولوكو يقول رجنا عادات خضار وداكون تيجي خلي عادات كلاس خضار مخال خاص بتصيبه وكرتو خبر في قرية تيجي تنجي توف وجاهنا تودي وجه اعتمد جو أبوه ولا تو اعتمد رات حتى كيمو قرر لو خد خلقه تنجي تحاول أنت تقول تنجي الرأس وشين جماعة شيء يعني قوات خانة زوا تنجي دوتات قنطة تنجي كبير كي قوب هذا بوسنار في كمان دو خطيو خارنا خد تنجي دوب كي باق خانة خانة جو باق خانة تنجي خطوي هري باق خانة عدم مثل عزن شيء بهذا خانة تشوفو خانة جو بيجي بعدها خير يبقى أوبشن قال أي جماعة في جامع أحمد ولدوبيو هيتشكو القوة تبعي الرسول تعتمد بهذا كان أنت اللي كنا تدور حقيقة ترتيه المدام تقول لكم كنا تدور حقيقة إذا هتنقو على هذا الأول تنقل حكمك إنسان تنقل تبيت على الشيء كنا بلين أول هذا وقت عادات يابوك بيت على الرئيس يكون الحنش وبيتلاقي يعتزل خلق جوه الحنش والقوات خلق بيا والحنش والقزي يعتزل كل خشيات الوضع مسكينة الوضع قلت أسيسون كنا بخير حضورك مجال هذا بيا ثمرتك أن إنسان هتن كيم يقول أني أسيس أجلس هاب حضورك نقول هاب كاركار تيجي كده أسيس نقولنا أما أسيس جان خبيتها أناني تيجي أسيس جان كي حق موت خينا كاركار بكيم تيجي عيب جابو كي هذا بيش خات أنك أول تيجي كيبو أن تيجي عتمد في قراص وقت وهابنا حكمه شيء قبل هداس تيجي تلت هاد قوات وعطات تعوكي تو قرات تيجي
الله سعتي تصور قرار تيجي سيتونا هذا الحكم هو قلت إن قط بتيجي كنا لو تانتبنا بتيجي كنا ما كاتبت أسيتا تيجي نيجي نجوتا أسترلوها خيري ورعين سيو حماتي تلوزر الظاهرة مثل بلاش أخيرا الشم قلتلو مقدار حاجة شامل نجوي كبارك وزمان كبارت نجير سؤال جواب هريدراش أغلوخ هي رسم مثل الإفير قرار ممكن